بعد الخطة تاع فرنسا اللي غادي تمنح الجنسية للشعب الجزائري، تبون راح يدير قرار للشعب الجزائري في الاختيار ما بين الجنسية الفرنسية والجنسية الجزائرية. هكا راه يقول مول التعليق، يعني c'est-à-dire تبون راح يدير لهم contre خطة، يعني فرنسا تخرج الخطة باش تعطي كيما معولة تمد 45 مليون جنسية للشعب الجزائري باش تدي الشعب الجزائري. يقول لك مول التعليق يعني تبون غادي يدير لهم contre خطة. واش يدير؟ غادي يقول لهم اللي يدي الجنسية الفرنسية ما يدخلش للجزائر ولا يسمح بالجنسية الجزائرية، كي شغل تخير ما بين الجنسية الجزائرية والجنسية الفرنسية. وانت يا لك شوف المقطع، واش رايك؟ تختار، كنا نقول لك اختار ما بين الجنسية الفرنسية والجنسية الجزائرية، واش تختار؟ كتب لنا شنو في التعليقات. يعني يكون السلطات الجزائرية مثلا تقرر باش تقول هيا يا جماعة اللي عنده double nationalité يسمح في وحده فيهم، قال لي عندك الجنسية الفرنسية ما تدخلش للجزائر، واش دير؟ est-ce que تسمح في الجنسية الفرنسية ولا تقاردي هذه وتسمح في ال passeport الاخضر؟ كل واحد يدير لنا هنا في التعليقات، surtout الناس les immigrés اللي راهم هنايا. هذه محسوب c'est-à-dire راه تقول لكم باللي الجزائر راح دير ال contre خطه للخطه تاع فرنسا تاع منح الجنسية الفرنسية للجزائريين. هذه هي contre خطه، هي شوف.